بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله: الثالث من يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صح مذهبهم كفر. هذا هو الناقض من نواقض الإسلام الذي ذكره الشيخ محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، والذي ذكر بأن هذا الناقض من ضمن النواقض التي الذي يكثر وقوعه، من ضمن النواقض التي يكثر وقوعها عند الناس. قوله: من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صح مذهبهم كفر. ببعثة النبي صلى الله عليه وسلم نسخت جميع الأديان، وأصبح هذا الدين مهيمنا على جميع الأديان. قال سبحانه: ومهيمنا عليه، يعني هذا الدين والقرآن مهيمنا على جميع الأديان والكتب السابقة. وببعثة النبي صلى الله عليه وسلم كل دين غير دين الإسلام فهو باطل. قال سبحانه: إن الدين عند الله الإسلام. وقال: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وفي صحيح مسلم النبي عليه الصلاة والسلام قال: والذي نفسي بيده لا يسمع بي يهودي ولا نصراني ثم لا يؤمن بالذي جئت به إلا كان من أصحاب النار. وببعثة النبي صلى الله عليه وسلم وببطلان جميع تلك الأديان السابقة أصبح من لم يعتنق دين النبي عليه الصلاة والسلام محمد فإن دينه باطل ويعتبر من المشركين. ومذهب أهل السنة والجماعة التكفير بالأفعال والأوصاف، أما بالأعيان فيكون عند التقرير. مثلا يقال: من لم يصلي، فلو أن شخصا رأى رجلا لم يصلي لا يقول له أنت كافر ما تصلي، وإنما تقول له مثلا: من ترك الصلاة فهو كافر. وكذا من استهزأ بالدين تقول له: من استهزأ بالدين كفر. أما تكفره بذاته فهذا عند التقرير، فالقاضي مثلا يقول له: أنت فعلت كذا وكذا، هذا بطواعيتك، ومن فعل ذلك فهو كافر. إن لم يرتدع عن ذلك الفعل يحكم القاضي بكفره ثم في قتله. واضح؟ فيكون التكفير بالأفعال والأوصاف، أما بالأعيان مثل ما أخبرنا بالتقرير حتى يستتيبه من الإمام أو نائبه وهو القاضي. والأديان السابقة لا تخلو من قسمين الذين ذكرهم الشيخ رحمه الله في هذا الناقض بتفنيدهم: إما أن يكون تكفيرهم لجملتهم بالفعل، فتقول: كل نصراني فهو كافر، وكل يهودي فهو كافر، وكل بوذي فهو كافر، في الجملة من لم يكفر المشركين. والقسم الثاني الحكم على الدين بالصحة أو البطلان. فيجب اعتقاد أن كل دين غير دين الإسلام فهو باطل، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه إن الدين عند الله الإسلام. لذلك الشيخ رحمه الله ذكر رحمه الله ذلك الأمرين: الأشخاص، تكفير الأشخاص الذين لم يعتنقوا دين النبي عليه الصلاة والسلام محمد، وإبطال واعتقاد بطلان من لم يتبع دين النبي محمد عليه الصلاة والسلام. لذلك قال: الثالث من لم يكفر المشركين أو صح في كفره. هذا في الأشخاص جملة، أو صح مذهبهم، هذا الحكم على الدين. ولو أن شخصا
اعتقد واحدة وأنكر الأخرى فإنه يكفر. فلو قال إن المشركين كفار لكن دينهم صحيح نقول هذا كفر. ولو أن شخصا قال إن دين المشركين باطل لكن هم مسلمون يكفر. فلا بد من الاتيان بالاثنين، الحكم على الفعل بالأوصاف بالنسبة فيما يخص الأشخاص جملة، والحكم على الدين. فمثلا شخص يقول دين البوذية باطل، ومن اعتقد دين البوذية فهو كافر. فلا بد من الاتيان بالأمرين. لذلك قال من لم يكفر المشركين، يعني من لم يقل إن المشركين كفارا، إن المشركين كفار، فإن ذلك ناقض من نواقض الإسلام. لماذا ناقض من نواقض الإسلام؟ لأنه قد نقض القرآن. القرآن يقول من يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه، وقال إن الدين عند الله الإسلام. فمن لم يكفره نقض القرآن. وكقوله سبحانه إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا. كفر القرآن كثير في تكفير من لم يتبع هذا الدين. من لم يكفر المشركين جملة كان يقول اليهود كفار، النصارى كفار، البوذيون كفار، المجوس كفار، أو شك في كفرهم. الشك يعني في أصل من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم هذا أمر واحد متعلق بالأشخاص. وإنما أتى المصنف رحمه الله بقوله أو شك في كفرهم من باب تأكيد الأمر الأول، من لم يكفر المشركين يعني كفرهم بلا تردد. من تكفر الأفعال والأوصاف، من كان من كان مجوسيا فهو كافر، من كان بوذيا فهو كافر. أما فلان كافر لا، من يفعله الإمام أو نائبه بعد أن يستجيبه ويقرره. واضح؟ أو شك في كفرهم يعني أن من لم يعتقد الدين الإسلامي، من لم يعتنق الدين الإسلامي فهو كافر لا شك فيه بلا شك أو تردد. قال أو صحح مذهبهم يعني دينهم أو معتقدهم. فكأن يقول مثلا دين النصارى صحيح، أو هم على حق ونحن على حق، أو من اتبع دين النصرانية فهو صحيح يدخل الجنة، ومن اتبع دين محمد عليه السلام فهو حق ويدخل الجنة. نقول لا، هذا كفر والعياذ بالله. قال سبحانه قالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. فمن لم يعتقد بملة النبي عليه السلام فهو مشرك. ذلك قال أو صحح مذهبهم. فلا يجوز للشخص مطلقا، بل هو من نواقض الإسلام، أن يقول لكم دينكم ولي دين. هم يتبعون دينهم ويذهبون الكنائس ونحن نتبع ديننا ونذهب المساجد. أقول لا، الله يقول يا أيها الناس ادخلوا في السلم كافة، يعني الإسلام جميعا ندخل في الإسلام كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال سبحانه إنا أرسلناك للناس كافة بشيرا ونذيرا. وقال سبحانه تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. جميعا ذكر عجمي عربي جميع الأديان. وقال سبحانه وقاتل المشركين كافة. فجميع الأديان كافة باطنة سوى دين الإسلام. فلا يقول الشخص النصارى على الحق ونحن على الحق، هم يتبعون نبيهم عيسى
فإحنا نتبع نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، لا، هذا من نواقض الإسلام. وإنما نقول جميع الأديان منسوخة بدين النبي محمد عليه الصلاة والسلام. لذلك قال أو صح مذهبهم كفر، وهذا بالإجماع، وهو الذي جاءت به النصوص من الكتاب والسنة. فتبين مما سبق أن من نواقض الإسلام عدم اعتقاد تكفير المشركين، ومن نواقض الإسلام تصحيح دين المشركين ولو لم يكفر أشخاصهم. فالواجب اعتقاد أن من لم يتبع دين النبي صلى الله عليه وسلم فهو كافر، وأن جميع الأديان سوى دين النبي محمد صلى الله عليه وسلم فهو باطل. فمن يكفر بالطاغوت فمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. أما الله أعلم، صلى الله عليه وسلم. يقول ما حكم أن يدعو إلى وحدة الأديان؟ مثل ما أخبرناكم، الشخص يتخذ هذه القاعدة وهي عدم تكفير الأشخاص يسلم له دينه وعقله، وليس مأمورا بذلك، وإنما يكفر جملة. أما الأعيان فهذا أمره إلى القاضي. يقول من يقول أن النصرانية الآن فيها بشرائع ما هو صحيح، لكن يعتقد أنه دينه أنه دينهم لا يقبل وهو باطل منذ بعثة النبي صلى الله عليه وسلم. ابن القيم رحمه الله يقول 19 ما في دين النصارى محرف وحقه منسوخ، يعني ما فيه إلا 1/10 إن وجد وهو منسوخ. لذلك يجوز أن يتوسد الشخص، يعني ينام على كتاب التوراة والإنجيل، لأن ليس الآن من الكتب المقدسة وإنما هي محرفة، فيتوسد بها الشخص يجلس عليها، فغير محترمة، وإنما هي تعامل ككتب التاريخ على الحذر من قراءتها. يقول هل من شك في كفر من توسل بغير الله كما يتوسل بالنبي بغيره يكفر بذلك؟ نقول نعم، من طاف على القبر كافر، من دعا غير الله كافر، وهكذا، لكن بذاته يقرره القاضي. فنقول تعال أنت دعوت غير الله، هذا أنت مشرك. أقول لا، فعلك هذا فعل المشركين، وهكذا. تقول ما صحة حديث مررت بقبر الكافر وبشره بالنار؟ هذا الحديث ضعيف. مثل ما أخبرناكم بالأشخاص ما نكفر إلا من جاءت النصوص بتكفيره، مثل أبو لهب، فرعون، وأبو جهل مثل في السنة، وهكذا بالأعيان. نعم. كذلك لا نشهد للجنة لأحد إلا ما جاءت النصوص بأنه من أهل الجنة. نعم، كالرسل كما قال ذلك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء، وفي السنة كالعشرة المبشرين بالجنة. أقول هل في قراءة الكتب السماوية ضرر؟ محرف الآن، محرف فيها لمز وطعن في دين النبي عليه الصلاة والسلام، فتترك، ما يجوز الشخص أن يقرأها. حتى ولو لم تحرف لا يجوز أن تقرأ أيضا، حتى ولو لم تحرف. الدليل في مسلم أحمد لما رأى النبي عليه الصلاة والسلام مع عمر بن الخطاب قطعا من التوراة قال أو متهوكون فيها ابن الخطاب لو كان موسى حيا ما وسعه الاتباع. يقول كيف أفرق بين لكم دينكم ولدين تكفير النصارى؟ أحسن الآية يقول يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون، في نهايتها لكم دينكم ولي دين، إذا لم تتبعوني فأنتم على الدين الباطل المتوعد بالنار ولي دين الحق، كما قال سبحانه وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين.